بقينا متواصلين، بس بين فترة وفترة بس اعرف اخباره. يعني فرت اشوفها، قلت لها اخر يوم ولو بس اشوفك اخر يوم بالامتحانات. خلص الامتحان باليوم الاخير، ودعت صديقاتها وهذا وجتني، قلت لها انا ما اقدر اروح، انت روح. قلت لها انا ما اقدر اعوفك واروح، انت روح، انا ما اقدر، مستحيل يعني انا اروح اعوفك واروح اوروبا، انت روح اهون شوي يعني. راحت وبقيت اباوع على ظهرها مسافة، ردتها يعني تلتفت اخر نظره، ما التفت، خلص الطريق وما التفت. فقلت لها عودي ذكريني اذا مر الوقت. الله. وعادي ما انسى اذا تنسيني. الله. يلا روحي وخل الارض باقي لي حيل، على الوداع هواي لا توقفين. الله. هيجي تالي وداعني يصير ببرود، يصير ببرود، ما احضنك وانت ما تحضنيني. الله.